الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فقال النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنه رواه البخاري. رئيس الحفل الكريم وأساتذتنا الأعزة ضيوفنا الكرام وأخواتي في الله إني أريد أن ألقي أمامكم كلمة وجيزة حول الموضوع مسؤولية المرأة المسلمة. أيها المستمعون والمستمعات المرأة نصف المجتمعية أكثر من النصف والمرأة هي الأم والخالة والزوجة والبنت والأخت الغريبة وهي المربية والمعلمة والحاسنة والداعية وهي مخرجة الرجال ومربية الأبدال والأجيال ومعلمة النساء وهي منشآت الخالة والعلماء والدعاء. أيها الأخوات لقد بين القرآن الكريم مكانة المرأة ولم يفرق القرآن الكريم فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. أيها الأخوات فالمرأة هي الأم التي ترعى أبنائها بالتربية الهادفة والمطابعة الحالية فلا تغفلوا عنهم فالمرأة هي الزوجة والسكن الذي يركب إليه الرجل ليستمد منها الطمأنينة والاستقرار ومن رعايتها لبيت الزوجة الإحسان إلى زوجها وأهله وماله كما جاء في الحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنه رواه البخاري. أيها الأخوات والمرأة هي البنت التي تكون فخرا لأهلها وذخرا لوطنها ورفعة لمجتمعاتها بالمحافظة على دينها وأخلاقها وقيمها فيكسوها الوقار فتكون كمريم البطل في طهرها وخديجة في وفائها وفاطمة الزهراء في ضرها وعائشة الصديقة في علمها رضي الله عنهن جميعا. أيها المستمعون والمستمعات إن أكثر ممن يرى في هذا الزمن من تساهل المرأة السلوكية سواء كان في حجابها أو عملها أو مخالطات بالرجال وأصبحت المرأة المسلمة. آخرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا على فهم الكتاب والسنة آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.